السلام عليكم المتتبعين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الصحيحه؟ مهني؟ كلشي مزيان؟ الفيديو الاول درت لكم الدرس كيفاش تخدموا وكيفاش ترجعوا، ياك؟ هذا الفيديو الثاني غندير لكم الدرس ديالو كيفاش تجمعوه من الجناب، كيفاش تفصلوا ال sac وتجمع من الجناب، من هاد الجهة ومن هاد الجهة. المهم انا غنوريكم جهة هذا باش ما نطولش عليكم. المهم راه جهة وحده راه غتفهموا فيها كلشي، ياك ولا لا؟ ايوا بلاتي خليكم معايا. هانتوما البنات دابا عندنا دابا هنا عندك شوفوا 2 4 6 8. احنا دابا قسمنا ال sac. شوف دابا انا علاش بغيت نخلي لكم هاد شوية باش نكملوا معاكم، باش نوريكم كيفاش ديروا باش ترجعوا باش الخيط ما يجيكمش، حيت دابا تقدروا تبقاو غادي خدامين خدامين وتسدوا في هاد سميتو ويجيكم ما غاديش يبغي يدور لكم الخيط. خليكم دابا معايا تنكمل بعدا هاد جوج عقدات. ها هما تو البنات، دابا عقلتو في الحصة الاولى راه وريناكم شنو. دابا دايما الخيط اللي على اليسار كنديرو فيه جوج، واللي على اليمين ما كنديرو فيه دابا والو. حيت علاش؟ حيت هو اللي غاديين بيه باش كنديرو نكملو السطر. بلاتي غنوريكم كيفاش باش تفهموني شنو غندير. دابا حنا نزيرو باش تكرز، حيت السبيب ما كرزتيش راه ما كيديرش. دابا داك اللي في اليمين كنديرو فيه والو، كنخشيو غير في عقيقة وحده كنخشيو فيها صافي. هذا كنديرو فيه جوج، هذا ملي كنديرو فيه جوج كنسدوه نديرو فيه الخرصه باش نهزو فيه هذا اللي تخشى في وحده. واللي ما فهماش تعاود تقول لي عاودي لنا فيديو اخر ونعاودو ليكم، كاين حتى مشكل. دابا ها علاش بغيت نكمل معاكم، هذه هي الطريقة اللي خصكم تعرفوها مزيان. دابا هاد الخيط اللي كنا كنخشيو هو اللي غنديرو فيه دابا العقيق. شفتوا؟ ها هو قلبت الصاك. دابا انا كنت غادا كنخدم بحال هكا، بحال هكا غادا. دابا انا غنقلبو هكا. شوف دابا ديك اللي كانت في اليمين ديالي اللي كنت كنخشيها في العقيقة هي اللي غندير فيها جوج عقيقات. ها هي باش تجيكم الدورة هي هذيك. راني باسطه لكم القضية، راه ماشي زعما. ها انت ها هي، شفتوا؟ ها انت هو دابا جا خيط من هنا وخيط من هنا، حيت كون كنتو خليتوه في ديك الجهة غادي يجيكم الخيط هنا، يجيكم في هادي ما تعرفوش كيفاش تطلعوا لهادي. هذاك الشيء علاش وريتكم انا كيفاش تدور. هادي دابا هي اللي هادي الا كنت سديتو بقيتو غاديين كيما وريتكم دايما جوج عقيقات اللي كديري في اليسار غتجيكم العقدة هنا، غيجيكم الخيط هنا، ايوا كي غديروا لي. شفتوا؟ دابا فهمتكم ياك؟ انا شرحت لكم دابا كيفاش، باش تبغيو تدوروا. دابا انا غنحل هادي، حيت علاش غنحل هادي؟ فهموني مزيان. حيت دابا انا هادي غنخدم عليها حيت غنسد الصاك من الجناب. يعني دابا انا داك الجهة اللي وريتكم فاش كتكونوا غاديين خدامين هي الصحيحة اللي وريتكم في الاول. هادي دابا حيت غنسد الجناب، دابا انا ساليت غنبدا نسد، غنبدا نجمع في الصاك. ها هو شفتوا؟ ها هو دابا هادي غندير فيها بجوج، غناخذ هذيك اللي في الاول اللي كانت عندنا في سميتو هي اللي غادي نخدم بها. ها هي شتي فين جا الخيط دابا؟ ها هو. علاش قلت لكم ملي تبغيو تكونوا غاديين راك خدامين وكدوروا، غاديين كدوروا ما ديروش ديك الخدمة اللي ديروا اللي قلت لكم باش تجيكم الخيط. ها هو دابا بحال دابا انا ملي درتو في ديك الجهة اللي هي كنت غادي بجوج جوج جوج، ها هو فين جاني، ولكن انا باغي يجيني هنا. حيت علاش غنسد بيه؟ غنسد بيه الصاك. دابا عندنا الصاك، ها هو عندنا الصاك، غناخذ 2 4 6 8 وغنديروا ليه هكا. شفتوا البنات؟ وغناخذ 3 العقيقات هنا، ها هما اللي بانوا لكم، شفتوهم؟ ها وحده، ها جوج، ها 3، وغنديروا هكا. ها هو دابا غيولي عندنا صاك. شفتوه؟ شفتوا البنات؟ ها هو دابا ولا صاك. دابا كيفاش غنخدمو؟ غناخذ هنا وندير 3 في هذا اللي على اليسار، 3 العقيقات. ها هو، شتي؟ ها هو. دابا هادي راه غنسد بيهم، غنسد، خليكم تنوصل للراس ونوريكم. ها انتم البنات، ها هو، شتو الدورة اللي وريتكم؟ ها هي، شوها 8 اللي سميتو 2 4 6 8. دابا هما بقاو عندنا هاد 3 اللي بانين عليهم القاعدة. دابا هاد السبيب اللي في اليمن انا غنوريكم فين غنديرو. غنديرو في وحدة من هذا وندور لوحدة من هاد سميتو، غيولي عندي هنا 3 العقيقات. يعني دابا غناخد عقيقة وحدة، عقيقة وحدة باش ندور. باش غيتجمع ليا الصاك، حيت انا مدرتش ليه هاد اللعيبة ما غاديش يتجمع. شفتو؟ هانتو ها هو الصاك تجمع. ها هي الطريقة ديال. ودابا غندخل في هاد الوحدة اللي من دوك الثلاثة، حيت دوزت وحدة وبقات الثاني وباقا تبقى لنا وحدة، غيبقى لنا سطر. دابا غنولي هاد الخيط اللي في اليمين هو اللي غنولي ندير فيه العقيق، واللي في اليسار هو اللي غادي يدوز لهاد الجهة. خاصكم عاد تحلوا شوية الدميغ وتبارك الله غتخدموا مزيان. ها انت الصاك بدا يتجمع، الصاك احباباتي بدا يتجمع يا خواتاتي ويا صحيباتي يا صديقاتي. ها انت يا اختي، ها انت، ها انت، ها انت، ها ها هو، ها انت. ماما، ها ماما، ماما، دفعي عليا داك الباب الله يحفظك، باش نفهمهم هاد مع الهضرة وداك الشيء ما نسمع والو. صافي، وعندك وتقول لي ما راه ما فهمنا والو. اذا ما فهمتوش قولوا لي ونعاود لكم فيديو اخر. ها انت يعني هذا معاكم درجه درجه حتى يكمل الرجاء، حتى يكمل الرجاء ربي. هذا هو اللي كاين. اللهم هكا شي حاجة اللي نديو فيها رحمه الوالدين، ولا نديرو شي حاجة اللي نديو فيها دعاوي والدينا وما ما دايرين والو، والدينا ما دايرين والو، نبقاو نديو في النعله. سدي عليا داك الباب، كنا الهضرة بزاف. اختي كتهضر في التليفون مع ولد عمي. اسدي حتى للراس، صافي صافي التليفون. اللهم نقصوا ال volume شوية باش تسمعوا ليا. اما نوصيكم البنات، الا تعلمتوا ولا طولوا السبيب، ما ديروش الصغير دغيا يسالي ليكم. انا كندير فيه اكثر من 2 متر، كندير متر ولا نص ولا هات. مبروك عليهم، مبروك عليه. وهذا هو الشيء اللي كاين. وهذا الصيف حنا دوزناه في هذا البيت، والحمد لله والشكر لله. اللي عندها اختي شي اقامه واعرة يا اختي تعيط لي يا اختي نجي. بالحق نكون انا بوحدي في ديك الاقامه، ما يكون معايا حتى واحد اختي، باش يلاه ندوز les vacances ديالي حتى انا ونحس بيه. ايه البنات. حنا دابا سالينا السطر، ها حنا سالينا السطر يا البنات الحلوات. دابا كنا كنخدمو بجوجات ياك، كنا كنخدمو بجوج. ها انت ثاني شتي علاش قلت لكم ديك الدوره. ها انت دابا انا غندور باللي في اليسار هي اللي غنخدم بها دابا جوج. دابا كنت كنخدم بهذه اللي في اليمين هي كندير فيها جوج، دابا هذه اللي في اليسار هي غندير فيها جوج. ها هي هذه اختي اللي فيها اليسار هي اللي غنخدم بها زوج. ها حنا سالينا، حنا دابا سالينا السطر ياك. دابا هنا البنات هاد اللي بقى ليا هنا غندير جوج عقيقات، غنمشي بعقيقه وحده، عقيقة وحده، دقه دقه. ولكن ها انتم دابا هاد الخيط هادو بجوج كل واحد غندير فيه عقيقة وحده هنا، حيت علاش؟ حيت غندور بها وحده هنا. هاي وهذا اللي على اليسار هانتو البنات غنخشي فيه هاد العقيقة. هانتو شو، وهاد العقيقة اللي عندي في هاد الليد اللي كانت عندي في يدي اليمنية غندير فيها هذيك العوينة، ندير فيها العوينة هاكا. هاي دابا هادو بجوج، دابا كل وحده كل خيط غيولي يخرج في عين باش يوليو. هانت شوفوا البنات كل وحده ها هي، ها وحده، ها هي الاخرى. ها شو البنات، ها هي شوف هانت، هاي هاي شوف. دابا نلقى غدا بوحده وحده. دابا منين ما بغيتو ديروها ديروها، والله يسر ولا اليمين ماشي ما كاين حتى شي مشكل. شوف دابا هاد الوحدة مبقاش عندنا دابا الاختيار، فين ما بغينا نديروها نديروها، علاش ما يدكم اللي جاتكم فيها تخدموا فيها مزيان. ولكن الاغلبية البنات ها انتم عقلوا عليها، اللي تعلمات غتولي تجيكم على يدكم اليسريه، ما تخدموش باليمين. اليمين سبحان الله العظيم كتجي بحال شوية ما عرفت كيفاش. انا مهم انا هكا، ولكن ثاني اللي كتكون تخدم باليسريه راه هادشي اللي غادي يجيها. ها هي شوف يلا خليكم معايا تنسدو ونوريكم.